Hey guys, hope you're doing well. Today's lesson is about conditional sentence types 2 and 3. السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. الدرس ديال اليوم هو عبارة عن شرح للجملة الشرطية أو conditional sentence. وكيف ما كتعرفوا conditional sentence كاين 4 الأنواع: type 0, type 1, type 2 and type 3. فاللي مطالبين نتوما به في السنة الثانية بكالوريا هما types 2 and 3. قبل ما ندوزو للشرح كنطلب منكم رجاء وليس أمرا دعمونا بالضغط على اللايك والمشاركة الفيديو مع الأصدقاء. Thank you so much in advance. إذن أولا وقبل كل شيء نحاولوا نفهموا شنو هو الكونديشنال تايب 2 وشنو هو الكونديشنال تايب 3. فكونديشنال تايب 2 and 3 عندهم واحد لي دو فورمولير. اوكي، عندهم واحد الفورمز اللي خاصنا نحفظوهم عن ظهر قلب، يعني نعرفوا كيفاش نفورميو واحد لا فراز ديال الكونديشنال. فكيف ما كنحفظوا واحد الداله ولا واحد الفورمولير ديال واحد المتطابقه هامه، فكذلك الكونديشنال تايب 2 او 3 كيستلزم اننا نحفظوا هاد الفورمز هادو باش نقدروا نطبقوهم. اوكي، بالنسبه للكونديشنال تايب 2 فالفورم ديالو هي if. دونك ضروري من if هي إذا، يعني الشرط، أداة الشرط. ف if plus simple past، يعني زائد الجملة اللي كتكون تابعها if كتكون في simple past plus would. اوكي، زائد كلمة would زائد infinitive plus infinitive زائد الفيرب اللي كيتبع would كيكون في infinitive. So this is for conditional type 2. Example: if COVID-19 had a vaccine, it wouldn't kill so many people. Okay, كيقول المثال إلى كوفيد 19 لو كان يعني كوفيد 19 عنده لقاح ما كانش غادي يقتل بزاف ديال الناس. ف if COVID-19 had a vaccine، فهاد هذه هي simple past اللي كنا كتبع ل if. ف if كتكون متبوعه بجمله اللي هي مصرفه في simple past had. اوكي، it wouldn't kill many people. ف would هي عندنا هنا would لكنها في هذه الحاله هي negative. اوكي، فعندنا would، عندنا تابعها الفيرب اللي تابع would ولا wouldn't هنايا هو kill، يعني infinitive ما مصرفش many people. فهذا conditional type 2 من حيث الشكل. conditional type 3 هو فيه if، يعني الشرط الأول هو تكون عندنا كلمة if plus past perfect زائد الجملة اللي كتبع if خاصها تكون مصرفة في past perfect زائد would زائد have زائد past participle زائد كلمة would وكلمة have، أو نقولوا زائد would have زائد past participle. شوفوا مثال: if Layla hadn't been driving at a high speed, she wouldn't have had a bad accident. If Layla hadn't been driving at a high speed، لو كانت ليلى ما سايقاش بواحد السرعة فائقة ما كانش غادي دير اكسيدون خايبة، a bad accident. اوكي، دونك نحاولوا نحللوا الجملة من حيث التنس ديالها. فعندنا if، عندنا ليلى had been driving، يعني عندنا هنا past perfect تبع الجملة اللي تبع if مصرفة في past perfect زائد would اللي هو عندنا في الجملة الثانية she would. اوكي، ولا she wouldn't هنايا في هذه الحالة زائد have، حتى wouldn't هنايا عندنا تبعها have تبعها had اللي هو past participle ديال have. she wouldn't have had a bad accident. فهذا هو conditional type 2 conditional type 3 من حيث الشكل. اوكي، فبالاضافه لذاك الفورمولا ديال الكونديشنال تايب 2 conditional type 3 اللي خصهم يتحفظوا، يعني الا بغيت نكتب واحد الجمله شرطيه خصنا نحفظ هذاك الفورمولاز. كذلك عندي واحد القواعد اللي خصني نحطهم قدامي منين نكون كنخدم في الكونديشنال سنتنس ديالي. القاعده فقبل ما ندوز القواعد نحاول نحطكم في الصوره. ففي الامتحان الوطني او في اي تمرين كيحطوا لكم واحد الجمله اللي هي عباره عن جملتين: لا كوز و لا كونسيكونس، يعني جمله سببيه وجمله اللي كتعبر على النتيجه، cause and effect.
فهذيك الكوز سنتنس هي اللي كترجع لنا the if sentence. هذيك الجمله اللي كتعبر على السبب هي اللي كترجع لنا الجمله الشرطيه اللي مسبوقه ب if. اوكي so cause sentence equals if sentence. القاعده الثانيه كتقول effect sentence هي اللي كترجع لنا the would sentence. يعني هذيك الجمله اللي كانت كتفيد النتيجه هي اللي كنرجعوها the would sentence، يعني الجمله اللي هي معرفه بهذيك كلمه would. اوكي القاعده الثالثه كتقول باللي in the if sentence، يعني في هذيك الجمله اللي هي مسبوقه ب if، فهادو هما التغييرات اللي كيطرأوا simple present كيرجع simple past and simple past becomes past perfect. يعني الا كان عندي simple present كنرجعو simple past، ولا كان عندي simple past ديجا كنردو past perfect. هادشي فين؟ في ال if sentence، في لا فراز اللي فيها if في الاول. but in the would sentence، يعني لا فراز اللي كتكون فيها would او هي الكماله ديال داك if sentence، وهي اللي كتكون بطبيعه الحال كيحطوا لكم لا كوز لا كونسيكونس، هي داك السنتنس اللي كتعبر على الايفكت او لا كونسيكونس او لا بالعربيه النتيجه. ففي هذا الwould sentence التغييرات اللي كيطرأوا هو simple present كيرجع would plus infinitive، يعني اي فيرب مصرف في simple present في الكونديشنال sentence غادي يولي would زائد هذاك الفيرب، يعني غنردوه الانفينيتيف ونديرو قدامه would. وإلا كان مصرف simple past، إلا كان simple past خصو يرجع would have plus past participle، يعني خصني ندير would have قبل منه ونردوه هو past participle. هذا بالنسبة للwould sentence. rule number 5 كتقول negative becomes affirmative and vice versa. هاد القاعده تعودنا عليها ان اي حاجه كانت negative كيخصني نحيدها ردها affirmative، واي جمله كانت affirmative كنردها negative. and lastly rule number 6 كتقول when using the verb to be the form is were. يعني كيف ما كنا شفنا في الدرس السابق ديال wishes and regrets باللي الverb to be ملي كنصرفوه في simple past ما كنعترفش بواز، فقط عندي الفورم هي were. كذلك في الكونديشنال سنتنس ملي كنستعملوا الفيرب تو بي فالفورم هي were ماشي was، ولو يكون عندنا I ولا he ولا she ولا it. So let's move on to the practice. نشوفوا هاد examples. Okay, example 1 كيقول the athlete didn't train well so he didn't win the competition. اللاعب او الرياضي ما تدربش مزيان alors he didn't win the competition، ما فازش بالمسابقه. فهاد الجمله كتكون عندنا من سبب ونتيجه. دائما كيعطيوكم جمل اللي هما عباره عن cause et consequence، يعني الجمله السببيه كيف ما قلنا كتقول القاعده the cause sentence هي اللي كترجع لنا the if sentence في الجمله الشرطيه، و the effect sentence هي اللي كترجع لنا the would sentence. فاحنا غنبداو ب the cause sentence اللي هي the if sentence غترجع. فغادي نحطو if لان دائما لا فراز اللي كتعبر لنا على السبب فكنحطو قبل منها if ياك، وعاد كنشوفوا شنو غيتغير. فكنحطو if the athlete didn't train well، وغنشوفوا شنو خصو يتغير. تبقى لي القواعد كتقول لك القاعده الاولى نيجاتيف كيرجع affirmative، يعني هنا خصني نتخلص من didn't لان كتفيد النفي. اوكي ثاني حاجه هو اني عندي train قبل ما تحيد لها didn't كانت مصرفه في simple past، فانا خصني نرد simple past للpast perfect اللي هو had trained، لان train هو regular verb فزدت ليه فقط ed had trained well. دونك ولات عندي نص الجمله هو if the athlete had trained well، وغادي نحطوا واحد الكاما واحد الفاصله من بعد هذه الجمله باش نكملوا الجمله الثانيه، وغادي نجيبوا الجمله الثانيه اللي كتفيد النتيجه اللي هي he didn't win the competition، وغادي نحطها من بعد الفيرغول، وعاد ديك الساعه غنبدا نغير فيها. فعندي he didn't win the competition. كذلك عندي لا نيغاسيون في هذه الجمله الثانيه فخصني نحيدها نتخلص منها، نحيد هذيك didn't شنو غيبقى ليا win the competition. فهاديك win خصني نحطو في الباست participle. علاش؟ لان القاعده كتقول ليا في الwould sentence، في الwould sentence اولا في الفراز اللي كتعبر على النتيجه، فعندي هذاك الفيرب اللي كيكون مصرف في simple past خصو نحط قبل منه would have ونحطوه هو في الباست participle. فوين غادي نردها في الباست participle اللي هي won وغادي ندير قبل منها would have. اوكي
So غتولي عندي الجملة كاملة هي if the athlete had trained well, comma, he would have won the competition. Okay, lesson number 2. We don't recognize the gifts of youth, comma, so they immigrate to Canada. يعني ما كنعترفوش بالمواهب الشباب alors كيهاجروا، يعني الشباب كيهاجروا إلى كندا. فالجملة اللي كتفيد السبب هنايا أو الجملة السببية the cause sentence هي we don't recognize the gifts of youth. فغنحطوها ونديرو قبل منها if. فدائما ال cause sentence كتولي دي if sentence، غنحطو قبل منها if وغادي نبداو نغيرو. فعندي اللي غيتغير هو don't، غادي نتخلصوا منها لان كتفيد النفي. حنا الجمله خصنا نردوها affirmative، نحيد don't. شنو غيبقى ليا recognize قبل ما تحيد لا don't كتبين انها كانت مصرفه في simple present، والقاعده كتقول simple present خصو يرجع simple past. فبما ان recognize هو regular verb فيكفي اننا نزيدو ليه ed في الاخر وغيرجع في simple past. غتولي عندنا الجمله هي if we recognized the gifts of youth، ياك، وغادي نحطو واحد الكاما يكون لو كان اعترفنا بالمواهب الشباب، ونحط واحد الكاما واحد الفاصله، وغادي نكمل الجمله نتاعي الثانيه اللي هي كتفيد النتيجه واللي هي they immigrate to Canada. they immigrate to Canada غادي نحطها ونشوف شنو خصو يتغير فيها. ففي الوود سنتنس كتقول لي القاعده الا كان عندنا الفيرب مصرف simple present بحال immigrate في هذه الحاله فكيرجع would plus verb in the infinitive، يعني غنديرو قبل منه would ونخليوه هو في الانفينيتيف would immigrate. فغتولي عندنا they would immigrate to Canada. والقاعده الثانيه اللي خصنا نطبقوها هو الا كانت لا فراز affirmative خصها ترجع negative، يعني غادي نزيد واحد ان apostrophe t فين غنزيدها من بعد would اولا غنلصقها مع would وغتولي they wouldn't immigrate to Canada. اوكي نعاود لا فراز كامله، يعني ال conditional sentence if we recognize the gifts of youth they wouldn't immigrate to Canada. Sentence number 3. Lily didn't buy a farm because he didn't get a loan from the bank. فهنا بلا ما نعاود نذكر بالقواعد لأن أصبحت معروفة، الجملة ولات هي if Lily had got a loan from the bank، يعني didn't get ولات had got، لحيت لا نيغاسيون ورديتها في past perfect من بعد ما كانت في simple past. He would have bought the farm. He would have bought the farm لأن كانت عندي didn't buy a farm وأنا خصني نرجع ل simple past في الwould sentence would have plus past participle. donc درت he would have bought a car وبيان سور كانت عندي لا نيغاسيون ورديتها affirmative sentence. نزول sentence number 4 كذلك نفس القاعدة. الجملة كتقول I'm not good at mathematics so I can't help you with your exercise. أنا ما عنديش معلومات ألوغ ما نقدرش نعاونك في التمرين ديالك. دونك فين هو السبب هنا أو the cause sentence هي I'm not good at mathematics. دونك غادي نشدها ونحط قبل منها if ونبدا نغير. فغتولي if I'm not good at mathematics. أول حاجة غنتخلص منها هي لا نيغاسيون اللي هي not غادي نحيدها ياك، غتبقى لي I am good at mathematics. هذيك am اللي هو verb to be في simple present خصو يرجع verb to be في simple past. طبعا نطبقوا القاعده نتاع verb to be في conditional sentences كيكون فقط were. فغتولي if I were good at mathematics ونحطوا واحد الكاما او لا فاصله وندوزو الجمله اللي كتفيد النتيجه او the effect sentence اللي هي I can't help you with your exercise. I can't help you with your exercise اللي هي عندي أول حاجة غنحيد لا نيغاسيون اللي هي ان apostrophe t غتبقى ليا I can help you with your exercise. هنا كان هذا استثناء وماشي دائما كيحطوا بحال هاد الاستثناءات لكن ردوا البال منه كان كتعود would هنايا فقط تكفي اننا نديروا لها الباست فورم ديالها اللي هي could. دونك هنا بلاصه ما نقولوا would غنقولوا could. فغتولي عندنا الجمله هي
I could help you with your exercise. فبلاصة ما نقول would زائد infinitive درت هنا could زائد infinitive، لأن could عوضت لي هنا would، لأن الجملة في الأصل كانت هي I can't help you with your exercise. دونك هادو هما الأمثلة ديالنا. نتمنى تكونوا فهمتوا هاد القواعد. فكنعاود نذكركم فقط يكفي أنكم تميموريزيو هاد القواعد اللي ذكرناها سابقا كاملة، فغتكون تمكنتي من الدرس ولا من الدرسين ديال conditional type 2 and 3. كنتمنى لكم التوفيق وما بقى لي الا نقول لكم take care of yourselves. See you next.